السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة اس بي ماروك، ومعكم عبد العزيز في فيديو جديد، ونكملوا السلسلة ديالنا اللي بادئين في بيوشيمي ستراكتورال. دونك سالينا الكور بارتي تيوريك ديال لي بروتيين اي لي بيبتيد. دابا ندوزو ان شاء الله لي زيكزيرسيس دابليكاسيون. دونك ندخل ديريكت لي زيكزيرسيس. دونك هاد لي زيكزيرسيس الاولى هما ثلاثة لي زيكزيرسيس، بثلاثة بهم عبارة على دي كيو سي ام. دونك فيهم كيسيون وحده غادي غير دي بتي رابيل دو كور باش تعقلوا عليهم دي نوسيون صغار، وعاد ندوز ان شاء الله لي زيكزيرسيس الاخرين. في هاد السلسله هادي ان شاء الله بعدا غنحاول ندير لو ماكسيموم ديال لي زيكزيرسيس باش نحاولوا نطبقوا هذاك لي دوني تيوريك في براتيكمون في لي زيكزيرسيس، باش ان شاء الله كاع لي تيب دي زيكزيرسيس اللي يجيوكم تعرفوا تتعاملوا معاهم. ابار لي كيسيون سانتيز، الا كان شي استاذ كيحط لي كيسيون سانتيز هذا كلام اخر. دونك حنا غادي نخدموا غير لا بارتي اللي نقدروا عليها نخدموها زعما سو فورم ديكزيرسيس اللي فيهم شويه زعما شويه ديال يخدم الواحد شويه دماغه كما تنقولوا. المهم على بركه الله، ليكزيرسيس 1 تا هو سون كيسيون ا شوا مولتيبل. Donc, une protéine dénaturée a-t-elle perdu sa structure primaire, ou là sa structure secondaire, ou là sa structure tertiaire, ou là ses forces de stabilisation, une force et une partie de la liaison polypeptidique, ou là ses fonctions biologiques. نشوفوا حنا كاع لي كيسيون اللي يقدروا يكونوا صحاح في هاد لي ريبونس هادو، بلوتو لي ريبونس اللي يقدروا يكونوا صحاح من بين هاد الاختيارات هادو. Donc, une protéine dénaturée a-t-elle perdu sa structure primaire? Non. Donc la protéine dénaturée il a مشات la structure primaire راه مشات لا بروتين كامله، راه ما بقاتش كاع كتسمى بروتين. باش نتفاهموا مع يعني تقدر سوا تعطينا بروتين وحده اخرى، سوا ما تبقاش كاريمون ان بروتين. دونك هاد لا ريبونس خاطئه. Une protéine dénaturée a-t-elle perdu sa structure secondaire? Oui. حيت كما شفنا في الكور قلنا لا ستركتور لا ديناتوراسيون دو لا بروتين ملي كتفقد لا ستركتور تيرسيير ديالها، والفرق وشنو كتفقد ملي كديناتورا لا بروتين، شنو كيوقع ليها؟ لي ليزون نون كونفالونت كتفقدهم. دونك que ce soit la structure secondaire ou la structure tertiaire، بجوجهم الفرق بيناتهم غير في les liaisons non covalentes. Donc la structure secondaire هي la structure primaire avec établissement de liaisons non covalentes، و la structure secondaire هي ديك la structure tertiaire هي ديك la structure secondaire اللي كتزيد تلوى على راسها avec établissement d'autres liaisons covalentes. Donc هذا اوكي، دونك هذا صحيح وهذا صحيح. Une protéine dénaturée a-t-elle perdu ses forces de stabilisation? Donc هما هادوك les forces de stabilisation هما les liaisons non covalentes. وقالك une partie de la liaison polypeptidique non. Donc il a مشاو les liaisons polypeptidiques ولا les liaisons peptidiques. Donc la structure primaire تفقد هنا، ما نبقاوش كاع كنهضروا على بروتين. Ces fonctions biologiques oui. La structure tertiaire هي اللي كتعطي لا بروتين لا فونكسيون بيولوجيك ديالها. دونك اوتوماتيكمون الا فقدات لا ستركتور ديالها دونك غادي تفقد لا فونكسيون ديالها. اوكي، دونك هنايا 4 لي ريبونس من اصل 6 هما اللي صحاح. دوزو ليكزيرسيس 2. قالك لا ستركتور بريمير دون بروتين correspond à la séquence des acides aminés le long de la chaîne polypeptidique. Eh bien oui, la structure primaire est l'enchaînement des acides aminés. Donc, ok, vrai. Il correspond à la séquence des nucléotides le long de la chaîne polypeptidique. Non, on a des nucléotides, les protéines sont formées des acides aminés. Donc, il y a une réponse. La structure primaire conditionne en partie la fonction biologique que doit accomplir cette protéine. Et non. نقولوا وي علاش؟ حيت
الا مشات لا بروتين فقدات لا ستركتور بريمير ديالها، راه اوتوماتيكمون غتبدل، سوا غتبدل لا فونكسيون بيولوجيك ديالها، سوا ما غاديش تبقى فونكسيونيل. يعني عندنا واحد لاشين بوليبيبتيديك مثلا فيها لي زاسيد اميني، جينا حنا حيدنا لها واحد الانين من وسط لاشين، دونك اوتوماتيكمون لا بروتين ما تبقاش عندها لا فونكسيون ديالها اللي تدارت هي. دونك اوكي، دونك هادي سي اون ريبونس فري جوست. دونك الريبونس الرابعه، لو شوا الرابع اللي هو la structure primaire et l'enrôlement dans l'espace de la chaîne polypeptidique. Non, هذه الديفينيسيون ديال la structure secondaire. دونك هذه هي l'exercice 2. بقى لنا l'exercice 3 اللي تا هو sous format ديال QCM. قالك une protéine est une association des molécules de la même nature chimique. هنايا ريبونس جوست مي ما كاملاش، حيت البروتين كما شفنا ماشي ديما كيكونوا سو فورما ديال لي زاسيد اميني، بلوتو زعما دي شين مكونين غير من لي زاسيد اميني. يقدروا تكون اسوسياسيون ما بين لي زاسيد اميني و لي غليسيد اللي كنهضروا على الجليكو بروتين، سواء تقدر ما بين لي زاسيد اميني و لي ليبيد، لي زاسيد اميني و لي زاسيد نوكلييك. دونك ماشي فورسيمون دو ميم ناتور chimique. Donc à des réponses fausses. Donc la protéine est l'association des acides aminés par des liaisons ioniques. هنايا الجملة حد liaison نقدروا نقولوا صحيحة، mais ionique لا. Donc la protéine c'est une association des acides aminés par des liaisons peptidiques. هذه réponse juste. قالك une protéine est une association des acides aminés et des nucléosides. هي الا جينا نشوفوا ايه صحيحه هاد لا ريبونس، ما كاملاش، حيت ماشي ديما كيكونوا عندنا لي نيوكليوتيد. يقدروا يقولوا كيما عندنا لي ليبيد لي غليسيد، يقدر يكون عندنا غير ان ميتال، المهم اي موليكول اخرى تقدر تكون، يعني ماشي فورسيمون لي نيوكليوتيد. دونك في هاد ليكسيرسيس كامل في هاد لا كيسيون، دونك ريبونس وحده اللي جوست اللي هي لا ريبونس سي. ونشوفوا ان شاء الله في الفيديو جاي. ما تنسوش ان شاء الله تبارطاجيو مع اصحابكم باش تعمل فائده والله يسر الامور للجميع.